سي بون. دونك كاينه مريم. دونك اللي طلع عنده لوديو، دونك يصيفط ليا اوكي افان دو كومونسي. دونك ديجا راه يعني بان كاين ديجا واحد اللي كيتبع. دونك اللي تيوصلوا الكومونتير ولا هادو، دونك يصيفط اوكي باش نبداو ان شاء الله في الكورس. الو. الوغ اللي تيطلع في لو سي بون. الوغ هنا باش نبداو في هاد لي دوني، دونك جو مانيير ديالك. الوغ يصيفط لي ان بتي كومونتير اللي فيه فوالا اوكي اون تران دو بورسويف. الوغ بين قوسين، الوغ اجتماعيات ماشي تخصصي، ولكن نحاولوا نتعاونوا. دونك جوست غادي نحاول ناخذ كيلكو زانفورماسيون باش نحاولوا نتعاونوا نشوفوا لا ميثود. دونك لا ميثود ديال الميموريزاسيون، لا ميثود ديال كيفاش نراجع، كيفاش نحفظ. وكما نقولوا واخا ماشي تخصصي الاجتماعيات فكومون كتجي فيها مزيان. الوغ على العموم نحاول نشوفوا مع لي ستوديون باش ناخذوا الماكسيموم ديال لي زانفورماسيون. الوغ نقولوا بسم الله. دونك هنا خصنا نعرفوا اول حاجه بان المعاملات. دونك شكون هما الناس اللي غيدوزوا معاكم الامتحان؟ كاينين الدراري ديال العلوم التجريبيه والرياضيه، ديال العلوم الشرعيه، وديال علوم الاقتصاد. الوغ بالنسبه للدراري ديال العلوم التجريبيه والعلوم الرياضيه ولا العلوم الشرعيه، هادو تيكون عندهم المعامل جوج. بالنسبه لليكونومي يعني تيكون عندهم في المعامل ثلاثه. زين. الوغ الا بدينا في اول عمليه، فهنا جاو عطاونا الاشتغال بالوثائق. انا غنخدم معكم على جوج الحويجات. كاين واحد الفيشي بي دي اف دونك ديال كرونوباك. دونك دو ميم راه يمكن لكم تاخدوه. وكاين في نفس الوقت اللي يمكن شحال من واحد يلقى فيه شحال من المعلومات اللي تنفع. وكاين في نفس الوقت يعني دونك هذا نحاول نحيدوه. فوالا. وكاين في نفس الوقت مجموعة ديال لي كور اللي يقدر انهم ينفعوكم اون باساج في هاد لي دون. الوغ اول حاجة عطاونا ما يسمى بالوثائق. دونك نقولو بسم الله سي بون. الوغ كلشي كاين دابا. اتوندون فوالا. دونك نقولو بسم الله. الوغ عندنا مجموعة ديال الوثائق اللي ضروري اننا نكونوا عارفينهم، نكونوا موجدين لهم باش نخدموا بهم. الوغ انا جا عطاونا جوج الوثائق. الوثيقة الأولى، الوثيقة الثانية. آه، الوغ بالنسبة للكونسيي اللي نقول لكم في الأول، هو نورمالمون غادي غادي يعطينا با مال دو تروك. دونك أول حاجة غادي نبداو بها هي هادي. تيعطيونا الوثيقة الأولى الثانية. بطبيعة الحال تديري واحد الشوفة بالزربة على الوثائق. هنا تتبان لك ألمانيا النازية، فوالا تيهضروا لي على الحرب العالمية نورمالمون الثانية، وتيهضر لي على هتلر في 38. إذا تتبدا تلوكاليزي نتا شنو هو المجال فاش بغيت تخدم. يعني تهضري على كيفاش غتسير لو طون ديالك، وشنو هما الحوايج اللي يمكن أنك تاخدهم. إذا أول حاجة يمكن تفكر فيها دغيا ماشي تقرا الوثائق كاملين، حيت أنت غادي تطلع على الوثائق. سي بون. انا قال لك اقرا بتمعن الوثائق من اجل انجاز المطلوب. انا غنشوف بعدا المطلوب وخرجع نقرا الوثائق بتمعن، حيت ملي تنقرا شنو هو اللي مطلوب. يعني الغالب الاساتذه تيقول لك لا خصك تقرا الوثيقه، ومن بعد غادي تفهم علاش يهضر، باش عاد ابخي تبدا تجاوب. ولكن ملي تنقرا المطلوب، عقلي ما تيبقاش مشتت بزاف، تيولي عقلي مركز على حاجه وحده. وغادي هي الحاجه الاولى اللي ضروري اننا نفكروا فيها. يعني اول حاجه تيكون هام اننا نفهموها ونخدموا عليها، هو انني ما نبقاش كما نقولوا
يكون عندنا مجموعة ديال المشاكل. يعني ضمنيا تنولي مركز على حاجة وحدة اللي تسهل عليا أنني نفهم لي بارتي ديالو. مزيان، ألوغ دابا إلا جيت للسؤال الأول، دونك عطاوني الوثيقة الأولى، الثانية، الثالثة. مزيان، وزادو عطاوني وثيقة الرابعة هذه في التاريخ، دونك عطاوني الوثيقة الرابعة. دونك عطاوني ربعة الوثائق. اللي جيت أنا بغيت نقرا غير هاد ربعة الوثائق، أنا راه ما عنديش شحال عندي غير، شحال عندي في هاد الامتحان؟ ساعتين. دونك غيدي لي وقت كبير. ولكن إلا قريت المطلوب وتنجاوب على كل حاجة بالطريقة ديالها، راه يمكن نسهل هاد الموضوع. إذا هنا السؤال الأول اش جا قال لك؟ ضع الوثائق الأربعة في سياقها التاريخي. إذا ماشي يقول لي ضع الوثائق الأربعة في سياقها التاريخي، اش يقصدوا لي هنايا؟ شنو هو السياق التاريخي؟ كاين اللي تيجي تيهضر على بين قوسين، تيجي وتيكتب باراغراف، تيكتب واحد الفقرة. ولكن أنا تنفضل أنكم ديروا واحد الصيغة مفككة. شنو هي الصيغة المفككة؟ السياق التاريخي تتحددو بثلاثة ديال لي بارتي، ثلاثة الأجزاء. تتقول ليه في الأول شنو هو الزمن، تتقول ليه شنو هو المكان، وتتقول ليه شنو هو الموضوع. إذا أنا إذا نسمع كلمة السياق التاريخي، عقلي ديريكت تيمشي لهاد العملية. دونك تنولي تنهضر على الزمن، وعلى المكان، وتنهضر في نفس الوقت على على الموضوع. اذا هنا الا جينا شفنا هادو، دونك دابا انا غنرجع لهم عادي. الوغ شوفوا الوثيقه الرابعه. الوثيقه الاولى هضرت شرعت المانيا النازيه في تنظيم جيشها على اسس حديثه، كما اصبح الجيش تابعا للفور الذي غدا قائد الاعلى للجيش، وفي 25 من اكتوبر 35. اذا حنا اش قلنا؟ الزمان، مزيان، والمكان، والموضوع. اذا الزمان ها هو ولا باين؟ الزمان هو ثلاثينيات القرن العشرين. مزيان، إذا الزمن هو بين هو ثلاثينيات القرن العشرين. لأن تنهضر في 35، وهنا لأن حتى فاش قالوا لي 1914 اللي مكتوبة هنايا، إذا أنت ماشي قلب بعقلي ديالك غتمشي للتواريخ، هما قالوا لي كما استديت. دونك أنا نقرا بالزربة دغيا. ألوغ في 25 أكتوبر افتتحت كلية أركان الحرب آه، بذلك الإعداد الكبير لتدريب الجيش وتوسيع الصفوف فيه، كما استدعت الفئة الأولى من مواليد 1914 للخدمة العسكرية، حيث تقرر إعداد وتدريب 5096 ألف رجل، آلاف فنون القتال. وهكذا قفز رقم الجيش الألماني إلى 7000 رجل. وكان بالإمكان إذا تيهضروا لي أش دار، دونك أش تيقولوا لي هنايا؟ داروا كلية أركان حربية، بداو في إعداد الكبير تدريب الجيش، استدعاء الفئة الأولى من مواليد 1914، يعني شباب. يعني يعني أنا هادو اللي بيكونوا تولدوا في 14 عندهم نورمالمون فاش تفتح هذا الشيء عندهم 20 21. من بعد كان بالإمكان حتى هذا التاريخ اتخاذ أي قرار من جانب عصبة الأمم لوقف هذه العمليات الرهيبة المخالفة لمعاهدة الصلح. يعني هنا تيهضروا على فاش شنو هما الحوايج اللي آه، شنو هما الحوايج اللي فيهم مشاكل، حيث تقرر إعداد وتدريب 593 ألف رجل لوقف هذه العمليات كذا. كما كان بالإمكان تقديم ألمانيا للمحاكمة أمام هيئة دولية تقدم فيها بيانا على تسلحها، وتسمح للجان دول الحلفاء بالتحقيق في هذه الأوضاع. أما في حالة رفضها الادعاء لهذه الإجراءات التي تقوم الجيوش الحليفة باحتلال جميع المنافذ والمعابر على نهر الراين، حتى يضمن الحلفاء تنفيذ ألمانيا لتعهداتها. وبذلك أصبح بالإمكان تأجيل وقوع الحرب العالمية الثانية إلى أجل غير مسمى. إذا على الأول، إذا هنا هذا تيهضر على اش دارت ألمانيا في بداية الثلاثينيات، يعني أو منتصف الثلاثينيات، يعني في هذيك الفترة الثلاثينيات شنو هما الأمور اللي دارتهم ألمانيا. إذا المسألة الأولى تتولي واضحة بهذا الشكل. الوغ من بعد في الوثيقة الثانية، إذا حنا فهمنا دابا الوثيقة الأولى تتهضر على اش كانت تدير ألمانيا في بداية الثلاثينات. ندوزو للوثيقة الثانية. إن الحصار الاقتصادي ضد ألمانيا أصبح قضية متجاوزة بفضل إمكانياتنا الذاتية، فقد صارت القرارات العليا في جميع مشاريعنا الاقتصادية تنبني على أمن أمتنا وتأمين وجودها المادي ضمن المجال الحيوي، وقدرتنا على تحقيق الاكتفاء الذاتي. عندئذ يضمن الجيش الألماني حماية الرعيق ومصالحه. إذا هذا
هتلر تيبين اشنو هما الدوافع ديالو. اذا هذا المساله الثانيه. دائما حنا فين تنهضروا دروكا؟ دائما في المانيا، ان عصر العزله السياسيه والاقتصاديه لالمانيا قد انتهى، لقد تحالف الريخ مع قوى عالميه. وفي نفس الوقت يبين لنا بانه راه آه، بانت هذه المعطى هنا التصويره اللي تتقول: اطلب الحاق المان السوديت بالرايخ، لا يستحق الريخ تحمل استعبادهم. يعني بدا هتلر تيجمع معاه فئات اخرى. اذا هادشي تنفهمو. قلت لكم انا ماشي متخصص، ولكن تنقول لكم كيفاش يمكن نهضروا على كيفاش يمكن نجمع نقاط بطريقه سهله. اذا الوثائق الاولى بثلاثه تيهضروا على المانيا انها بدات تتسلح. الاطار الزمني راه تيمكن لينا نفهموه بانه هتلر تيهضر على انه صافي بدا دونك انا في 1938. القرارات الاولى في 1935، يعني تنهضروا على الثلاثينيات. يعني او نقولوا ما بين 1935 الى غايه 1938. ندوزو المكان. اذا المكان كاين المانيا. نشوفوا دابا الطليان اش كتاتي. لقد شجع ايطاليا على تنفيذ مشروعها العدواني على الحبشه، اللي هي اثيوبيا، ان عصبه الامم لم تعد قادره على منع اي توسع، خاصه بعد انسحاب اليابان والمانيا من العصبه. دونك تيولي تيبان بانه ضعف. وزاد التقارب بين ايطاليا والمانيا، وتوتر على علاقتهما مع بريطانيا وفرنسا والاتحاد السوفيتي فاش بداو تيتخاصموا. واشترك موسوليني في الميثاق الألماني الياباني ضد الشيوعية، كما اضطر المحور النازي الفاشيستي الذي جمع ألمانيا وإيطاليا على التأييد المتبادل بين الدولتين فيما يخص الأزمتين الخطيرتين: غزو هتلر للراين وغزو موسوليني للحبشة. الحبشة هي إثيوبيا. بالإضافة إلى تدخل المحور في الأزمة الدولية الثالثة، قامت الحرب الإسبانية الآلية سنة 1936. الصبلين عندها مشكل في الداخل. مزيان. إذا هنا اش تيهضروا على شنو هما الحوايج اللي غنفهموا في هذه الوثائق. إذا دابا السؤال الأول كان ظريف، ما كانش فيه الصداع، فيه نقطة ما فيهش بزاف. الوغ شنو هي هذه النقطة؟ الوغ شنو هي هذه النقطة اللي يمكن نهضروا عليها؟ الوغ أول حاجة، الزمن هو ثلاثينيات القرن العشرين، أو بشكل أو بآخر اش النصف الأول من القرن العشرين، لأننا تنهضروا على 36، يعني قبل ما تبدأ الحرب. إذا هنايا الزمن هو ثلاثينيات القرن العشرين. المكان تنهضروا على ألمانيا وإيطاليا. هادو هما الأمكنة اللي مرتبطين بهذا الموضوع. الموضوع الإجراءات التي قامت بها ألمانيا وإيطاليا لتحقيق أهدافهما التوسعية. مثلا ألمانيا مثلا مثل إنجاز كي قلنا أكاديميات حربية، وتوسع إيطاليا في الحبشة، وتحالف الألمان مع دونك ألمانيا هنايا فاش كان عندهم مع السوديت إلحاق ألمان السوديت بالرايخ. إذا هادو كلهم أمور آه، اللي هما تيوليو عندنا تعطيونا الجواب الأول. مزيان. السؤال الثاني هذا باين ما فيهش بزاف الصداع، يعني فيه حافظ ولا ما حافظش. عصبة الأمم تتبان، هي عصبة الأمم تتبان. حتى شي حتى اللي ما حافظش يمكن يفهم اشنا هي عصبة الأمم. عصبة الأمم هي يعني كيف نقولوا بحال دابا كاين عندنا هيئة الأمم المتحدة. الوغ عصبة الأمم هي اللي سبقت الأمم المتحدة. الوغ شنو هي عصبة الأمم؟ الوغ عصبة الأمم هي المنظمة الدولية اللي كانت مورا ما تقادت الحرب العالمية الأولى. يعني فاش سالت الحرب العالمية الأولى، يعني بطبيعة الحال أي واحد قرا أي شوية راه غيكون عارف عصبة الأمم، ما غيكونش فيها مشكل إن شاء الله. ألوغ اش يقول لنا على عصبة الأمم؟ ألوغ هي المنظمة اللي آه، تأسست بعد الحرب العالمية الأولى. كان من سالت الحرب العالمية الأولى كانت واحد المعاهدة سميتها فيرساي. اذا شنو هو الهدف ديال هذه المنظمه بحال هيئه الامم المتحده دابا؟ الهدف ديالها هو فك النزاعات والخلافات بين الدول بعضها ببعض. اذا قبل ما توصل للحرب. الوغ هنايا نيت راه تيهضروا عليها، قال لك بان عصبه الامم كان بامكانها انها تحبس هذا الشيء. اذا هادشي اللي غتقول لها عصبه الامم هي منظمه دوليه تاسست بعد الحرب العالميه كنتيجه لمعاهده فيرساي. كان هدفها فك النزاعات والخلافات بين الدول، إذن وخلق الثقة كذلك والتفاهم بين الدول الأعضاء. كانوا فيها يعني يقدر نذكر بعض الدول اللي كانوا فيها اللي هما باينين، هما الدول اللي
مسيطرة بطبيعة الحال، فرنسا، بريطانيا، دونك كانوا كلهم داخلين في هذه العصبة. وقدرنا نقولوا بأنه راه حتى ألمانيا، لأنه كاين هنا يعتبروا على أن ألمانيا راه خرجت من التحالف ديال عصبة الأمم. ألوغ عندنا عاوتاني ما يسمى باش بدول الحلفاء. ألوغ الدول الحلفاء إلا جينا نشوفوهم، ألوغ دول الحلفاء إلا هضرنا عليهم حتى هما بنفس الطريقة. دونك أنا كتعريف إذا التعريف الأول مزيان. ألوغ دول الحلفاء، ممتاز. ألوغ بالنسبة لدول الحلفاء، اش نقصدو بهم؟ دول الحلفاء هي مجموعة من الدول باينين، اللي تعاونوا بيناتهم في الحرب العالمية الأولى. دونك واللي باقي حتى دابا. شكون هما؟ فيها المملكة المتحدة البريطانية، يعني العظمى، إيرلندا، فرنسا، الإمبراطورية الروسية. وكانوا ضدهم كانوا دول المحور اللي كانت فيها الإمبراطورية الألمانية. إذا هادو هما اللي تنقصدو بهم دول الحلفاء، يعني الدول اللي هما ربحوا في الحرب العالمية الأولى. ما نساوش بأنه كانوا عندنا الحلفاء عاوتاني كانوا حتى في الحرب العالمية الثانية، واللي كلها تجمعات باش تكون ضد ألمانيا وإيطاليا، وتسموا حلفاء لأنهم تحالفوا، تعاونوا، يعني تحاموا على إيطاليا. إذا شكون هما الدول الحلفاء؟ دونك هي مجموعة كبيرة من الدول التي وقفت مع مواجهة دول المحور خلال الحرب العالمية الثانية. وروجت دول الحلفاء أن الحلف جاء لإيقاف عدوان كل من ألمانيا وإيطاليا واليابان. في بداية الحرب كان التحالف فقط الألمان. إذا دول الحلفاء هي مجموعة من الدول، وغادي تقول هذه الدول وتقول الهدف علاش تجمعوا. هو الهدف ديالهم هو أنهم لإيقاف عدوان كل من ألمانيا وإيطاليا. وغتهضر على الحلفاء، راه كاين في الحرب العالمية الأولى وكاين في الحرب العالمية الثانية، ولكن اللي تيهمنا حنا في هذا الإطار الزمني هما الحلفاء فاش في الحرب العالمية الثانية. مزيان. إذا احنا حددنا دابا المعطى الثاني اللي هو كان ما معنى دول الحلفاء. كذلك كاين مفهوم آخر اللي هو المجال الحيوي. الوغ اش يقصدوا لنا بالمجال الحيوي؟ الوغ المجال الحيوي دونك هو مجال اللي كيكون بطبيعة الحال هو اللي تعطينا مجموعة ديال المعلومات. الوغ المجال الحيوي بشكل عام هو عبارة عن المساحة اللازمة لنمو واستمرار الكائن الحي. يعني تحيد على الجانب السياسي، وتم تعريفه كنظرية سياسية. يعني شنو هما الأمور اللي غادي خص الدول تخدم بهم باش أنها تطور. إذا شكون اللي بدا بهذه المسألة؟ بداو بها الألمان، هما أول وحدين بداو بهذا الموضوع. إذا هادو كانوا هما أول وحدين تحطوا في هذه العملية. إذا انتهت ألمانيا دونك نتيجة الحرب العالمية الأولى، وظهرت دول جديدة وتم تكوين مجموعة ديال العمليات. إذا حنا هضرنا على ثلاثة المصطلحات، واللي كي قلنا راه بسهولة يمكننا ناخذهم نعاودو نفهموهم. عصبة الأمم هي بحال الهيئة الأمم المتحدة اللي كانت في الأول، اللي كانت قبال. عندنا دول الحلفاء هما الدول اللي تحالفت فيما بعدها باش توقف ألمانيا وإيطاليا واليابان خلال الحرب العالمية الثانية. والمجال الحيوي هو المجال اللي هو تحتاج أي دولة باش أنها تطور وتخدم بالطريقة اللي هي تكون صحيحة. حاجة أخرى، راه عدو ديما شوفوا الوثائق تيكونوا فيهم مجموعة ديال العمليات ومجموعة ديال المعطيات. إذا هنا ها هو فين المجال الحيوي فين تذكر تنبني على أمن أمتنا وتأمين وجودها المادي ضمن المجال الحيوي. إذا المجال الحيوي هو اللي تعطينا القدرة. دونك كان هو مبدأ ألماني اللي تعطينا القدرة على تحقيق الاكتفاء الذاتي، يمكن تجي تقول لها هكا. يؤدي إلى كذلك أمن الأمة والتأمين. إذا احنا فهمنا هذا الموضوع.
إذا هذا بالنسبة للمعطى الأول. دونك إلا كان شي سؤال، سينو قول لي مزيان دوزو للسؤال الموالي، واش كاين شي سؤال في هذا المعطى ولا نفهم؟ سي بون. الوغ السؤال الثالث قال لك استخرج من الوثائق المعطيات التي استخرج من الوثائق المعطيات الآتية، وهذه حاجة زوينة. بارفي. دونك هذه فاش قال لنا يستخرج من الوثائق المعطيات. دونك استخرج من الوثائق ثقة واحد. إذا هنا دابا شوفوا احنا جبنا ثلاثة النقيطات فيهمش بزاف الصداع. يعني مثلا تنعتقد كذلك النازية راه باينة، ما فيهاش مشكل، هي حركة سياسية ألمانية اللي صار هتلر، واللي هي مسألة معروفة. دونك يمكن النازية إلا ما شفتش لا كيسيون باش نعاود نرجع معكم ليها. الوغ النازية بكل بساطة هي حركة سياسية تأسست في ألمانيا بعد الحرب العالمية الأولى، وأسسها الحزب القومي الاشتراكي العمالي الألماني تحت زعامة أدولف هتلر. إذن هذه راه بسهولة غادي يمكن لكم تعرفوها. يمكن اللي بيشرح أكثر راه غادي يقول لهم بأنها تأسست سنة 1933، وتتبان في هذا السياق بأن هي فترة فاش هتلر بدا تيدعو الفكر النازي، من بين الأفكار ديالها. دونك أنها تمشي للمجموعات اليمينية المتطرفة، و يعني يعني تقريبا حاليا ولات هاد الأفكار أو الدعاية لها ولات حاليا يعاقب عليها قانونيا. وكذلك عندها الرمز ديالها هو داك الصليب اللي هو مهرس. الوغ السؤال الثالث جاو قالوا لي قال لك استخرج من الوثائق المعطيات التالية الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر. إذا هنا راه أنا ملي تيقول لك استخرج من الوثائق، يعني أنا كاع ما نمشي يعني بلا ما نكون كاع حافظ الاجتماعيات راه غنمشي نجاوب. علاش؟ حيت هنا جا قال لك شرعت ألمانيا في تنظيم جيشها وحده، تنظيم الجيش على أسس حديثة. آه دونك افتتاح كلية أركان الحرب الألمانية، الإعداد الكبير لتدريب الجيش وتوسيع صفوفه، استدعاء فئة مواليد 1914. إلا قلت لي أربعة ولا ثلاثة راه مزيان، يعني راه ما فيهمش مشكل. يعني هادو كلهم راه تيعنيو بأن المعلومات راه مزيان. إذا هنا تيبان لنا هاد العملية بهذا الشكل ممتاز. إذا إلا جينا شفنا المعطى الأول، غادو هما الإجراءات اللي كانوا، يعني نقدر نهضروا بسهولة على هاد الإجراءات بهذه الطريقة بسيطة. يعني إعادة تنظيم الجيش، إخضاع الجيش لسلطته المباشرة، توسيع صفوف الجيش، إنشاء كلية عسكرية، فرض التجنيد الإجباري. هنا السؤال الثاني اللي كان دائما هو اش موقف عصبة الأمم. عصبة الأمم اش وقع لها في الأول؟ بقاو تيتفرجوا ما داروا والو، راه بانت، راه قالوها في الوثيقة الأولى. فاش جا قال بأنه وكان بالإمكان حتى هذا التاريخ اتخاذ إقرار من جانب عصبة الأمم بوقف هذه العمليات الرهيبة المخالفة مع الصلح، كما كان بالإمكان. يعني كان بالإمكان يعني ما داروا
والو. إذا عصبة الأمم هنا بحال ما دارش الدور ديالها. إذا عدم اتخاذ أي قرار لوقف التسلح النازي، وعدم محاكمة ألمانيا بعد كي تنقولوا خرقها لبنود معاهدة فرساي. إذا ها هما بان مزيان. إذا ها هما الإجراءات اللي يمكن نهضروا عليهم هنا. لا كيسيون اللي جاية من بعد، من الوثيقتين جوج وثلاثة، من الوثيقتين جوج وثلاثة أشنا هما الإجراءات النازية لتجاوز الوضعية الاقتصادية. دونك هنا هادو واضحين. إذا الإجراءات النازية لتجاوز الوضعية الاقتصادية متأزمة، إذا أش دارو؟ دونك كاينة وضعية اقتصادية فيها مشاكل، دونك ناضو دارو جوج د الحوايج: الاعتماد على الإمكانيات الذاتية، يعني الحمائية، يعني الدولة ما باقيش بتعتمد على الخارج. ثاني حاجة القوة العسكرية، توسع وتحقيق المجال الحيوي، وكذلك عقد تحالفات. وجاء في الوثيقة الرابعة مظاهر التحالف بين الأنظمة الديكتاتورية قبل الحرب العالمية. إذن هي الوثيقة الرابعة. ألوغ دونك لقد شجع إيطاليا على تنفيذ أشنو هما الحوايج اللي خلاو إيطاليا تمشي تهجم على إثيوبيا. إذا هنا لم تعد قادرة على منع البيع خاصة. دونك أشنو هما المظاهر؟ ها أول مظهر تيبان. ألوغ المظهر الأول تيبان لينا بسهولة هو ديالاش، هو انسحاب اليابان وألمانيا من العصبة. حيدوا من العصبة هما، دونك ها أول تحالف بيناتهم تيبان. إذا هذه هي أول حاجة يمكن نهضروا عليها. يعني يمكن ناخدو هذه المسألة، يعني أنهم كلهم انسحبوا من هنا في نفس الوقت. واشترك موسوليني في الميثاق الألماني الياباني ضد الشيوعية. إذا ها هم عاوتاني التحالف ضد الشيوعية. كما أطر المحور النازي الفاشيستي الذي جمع ألمانيا على تأييد المتبادل بين الدفع الأزمتين الخطيرتين، غزو هتلر. إذا اتفقوا عاوتاني على الغزو. إذا إلا لاحظتوا معايا راه غتجيب نقط كي عطاوك وثيقة، راه غير قرا مزيان. أي واحد يمكن يجاوب. مادام أنا تنجاوب معاكم راه ردوا البال في هذه القضية. مادام أنا الأول تنجاوب، ستجد راه أي واحد يمكن يجاوب على هذه الأسئلة. اون سو راسيغ بان هاد الامور راها باينه. يعني علاش؟ يعني تتكون هي انت تكون فاهم هاد الامور. يعني ما ننكرش بانه تيكونوا بعض المرات عارف القاري هاد لي كاسبق دونك ناصيين، ولكن في نفس الوقت راه يمكن لكم انكم تاخذوهم بهاد المعطيات وبهاد السهوله. اذا احنا جمعنا دابا 6 نقاط من اصل 10 فاش في التاريخ، وراه مزيان. 6 نقاط انا ما كاينش اللي تضيعهم لك الا جاوبتي بهاد الطريقه. يعني يكون متيقن اذا حطيت لهم بهاد الامور بهذا الشكل. بحال مثلا تعريف النازية، عصبة الأمم، عطاهم على نص نقطة لكل وحدة. دونك أنت راه إلا عطيتهم المعلومات راه ما يمكنش يحيد لك الأستاذ النقاط ديالك. إلا قلنا الوثائق الأربع في سياقها التاريخي، راه أنت في عقلك غتحط الزمان، المكان، الموضوع أو الحدث. يعني الموضوع يمكن يكون حدث، يمكن يكون خصك تقولهم تحط تقول لها شي هوايتي شوك حطيت عليه السياق التاريخي، حطيت عليه الزمان، المكان، الحدث. هي هذه بعدا راه شديتي نص النقطة. عمرتهم راه شديتي نص النقطة الأخرى. في نفس الوقت دزنا شنو هما الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر. إذا هنا موقف عصبة الأمم تجاه تلك الإجراءات. دونك يمكننا ناخذهم راه باينين. هذوك تمشي تقرا هي الوثيقة مزيان تيبان. يعني أنت عاد كتفهم، راه تقراهم بسهولة ما عندكش مشكل. إذا ركب الفكرة الأساس للوثائق الأربع. علاش يهضروا هاد الوثائق الأربع كلهم؟ إذا الوثيقة الأولى هضرت على الإجراءات اللي دارها هتلر، والوثيقة الثانية والثالثة هضرت على التحالفات اللي دارها هتلر، والوثيقة الرابعة هضرت على الغزو اللي دارته إيطاليا. إذا الفكرة الأساسية كيفاش غادي نلقاوها؟ إذا الإجراءات اللي قام بها هتلر قبل الحرب بطبيعة الحال العالمية الثانية، وضمان المجال الحيوي، لأن هذه مهمة هذه الفكرة. دونك كل فكرة الأساس تنهزم من كل وثيقة فكرة. إذا الأول الإجراءات التي قام بها هتلر. الوثيقة الثانية كانوا تيهضروا على ايش؟ على ضمان المجال الحيوي. صافي. والوثيقة الثالثة تيهضروا على الوثيقة، سمحوا لي، الثانية والثالثة يهضروا على المجال الحيوي،
والثالثة والرابعة بداو تيهضروا على التحالفات. إذا والتحالف الأنظمة الديكتاتورية قبل الحرب العالمية. إذا هادشي اللي كاين. مزيان، نعاود نتفكر اش قلنا. هضرنا على، دابا نتفكروا هادو، دونك نخرجوا بهاد الامور. دونك جلسنا عطينا واحد الوقت معين باش تفهموا هاد لي كا. دونك خديتو نص ساعه، تبارك الله عليكم. دونك اش بيكون عندنا؟ اول حاجه وضع الوثائق الاربع في سياقها التاريخي. ثاني حاجه تعريف النازيه. تعريف عصبة الأمم. النازية هي حركة سياسية تأسست في ألمانيا على يد هتلر من الحزب الاشتراكي القومي كذا للعمال، وبدأت في بداية الثلاثينيات. عصبة الأمم هي هيئة كانت تجمع مجموعة من الدول مثل بريطانيا فرنسا وهذا. الهدف ديالها هو فك النزاعات وضمان دول الحلفاء. هي مجموعة الدول اللي تم يعني مجموعة الدول اللي تحالفت من أجل أنها تقضي على بريطانيا. تسمحوا لي، دونك مجموعة الدول اللي منها بريطانيا وفرنسا وإسبانيا وأمريكا اللي تجمعات باش تقضي على ألمانيا وإيطاليا واليابان. المجال الحيوي هو معنى سياسي اللي تيعطينا ضمان الأمن وجميع المعطيات الخاصة بواحد الدولة اللي تظهر بطبيعة الحال في ألمانيا. ندوزو من بعد لاش الإجراءات العسكرية اللي قام بها هتلر. هذه تتبان إعادة تنظيم الجيش، وهذا تيبان يعني شنو هو الإجراءات العسكرية اللي غادير. يعني إعادة تنظيم الجيش، تغيير السلطات، فرض التجنيد الإجباري. تمشيو في هذا الإطار. ومظاهر التحالف بين الأنظمة الديكتاتورية يعني أنهم كلهم تيساعدوا على هاد المعلومات بهذا الشكل. يعني كلهم تيساعدوا على التوسع، الدعم العسكري بيناتهم. والتحالف مثلا هنا كان تحالف ضد فكر ما اللي هو في هذه الحالة كان ضد الشيوعية. وكذلك الانسحاب من المنظمات اللي تتقيدهم بالشروط اللي ما بقاش تلائمهم، اللي هو مثلا هما انسحابهم من عصبات الأمم. إذا احنا كونا الفكرة الأساس للوثائق الأربع، وهي اللي عليها مهمة. يعني اش فهمتي من هذه الوثائق وتعطي فكرة جملة في الكثير فيها سطر حتى سطر ونص جوج تحط فيها الفكرة ديالك، وما تحاولش تطول فيها بزاف ديال الشرح. يعني تتقول فوالا فكرة تجبد من كل وثيقة فكرة، وإلا كانوا جوج الوثائق تعطيو نفس الفكرة راه تجمعهم جوجهم في فكرة واحدة. الوغ دابا اكتب فقرة تبرز فيها خلالها نتائج السياسة للحرب العالمية الثانية. ديما الحرب باش نكونوا بساط تعطينا نتائج سياسية، نتائج اجتماعية، نتائج اقتصادية. مزيان. النتائج الاجتماعية لاحظتهم ليك ها سهلة. تيبدا مورا الحرب ما كاين غير الروين. يعني راه تيكون الفقر عاد تتعاود يعني تيتغير داك التنظيم ديال داك المجتمع قبل تيخرجوا فئات جديدة وهذا وكذا وكذا. لا عطاك أهمية اقتصادية، يعني ظهور صناعات جديدة، تأثر بعض المجالات بالحرب أكثر من غيرها وهكا وهكا. يعني هادو جمل كتبدا تحطهم أنت في دماغك خدام بهم. من بعد هنا ما هضروش لي على هادشي، هضروا لي على النتائج السياسية. يعني تيقول لك النتائج السياسية شوية صعيبة. علاش؟ يعني خصك تكون فاهم اش كاين. إذا هنايا أول حاجة أنا تكون قاري. ألمانيا اش وقع لها؟ تقسمات لأربعة البلايص. منها ما هما مناطق نفوذ أمريكي، يعني شدوا الألمان هما يقسموها. من بعد راه ألمانيا احتفلت بما يسمى بحائط برلين اللي كان مقسمها لألمانيا الشرقية والغربية. ولكن كي سالات الحرب العالمية جاو قسموا ديك الحلوة ديال ألمانيا. بلاصة شدتها الأمريكان، بلاصة شدتها الاتحاد السوفيتي، بلاصة شدتها فرنسا، وبلاصة شدتها الإنجليز. إذا هادو هما النتائج الأولى، حيت هما اللي ربحوا، هادو هما الحلفاء. غلبوها جاو قسموها. الاتحاد السوفيتي رابح، مشى اش يدير؟ شد أوروبا الشرقية ويدير فيها أنظمة شيوعية وخلاها تحت الهيمنة ديالو. مشى زاد عاوتاني اش؟ دول بلتيق. ولكن تخلق مشكل منين سالاو. دونك ولاو عندنا جوج ديال الأنظمة: نظام رأسمالي بقيادة أمريكا، ونظام شيوعي بقيادة كي تنقولوا نظام شيوعي بقيادة الاتحاد السوفيتي. وبطبيعة الحال مشات عصبة الأمم اللي كلات العصا، ما بقاش يثيقوا فيها الناس. وتم تأسيس هيئة الأمم المتحدة اللي هي باقية للدروك، خاص عندها نفس الأفكار نفس المعطيات، ولكن عندها مجموعة ديال المعطيات أقوى وأجهزة أحسن وتعزيز السلم والتعاون الدولي. إذا هادشي اللي كان فيما يخص التاريخ.
اذا لاحظتوا التاريخ ماشي بالضروره، حيت بزاف التاريخ نحفظ تيمشي يعطي الانسان وقت كبير انه يعطي لي دات وهذا. لا، راه تيمكن انك تاخذ المعطيات كبر، فهم اكثر علاش خدامين، كتولي الامور ابسط. اذا هنا قال لك مقال. اذا الجغرافيا جا عطاك مقال وانت اختار شنو هو المقال اللي خصك دير. هنا انا غنهضر اكثر، ما غنركزش على الفكره بعدا، غنهضر على لا فورم. وهنا خصك تكونوا عارفين واحد الحاجه مهمه، كيفاش يصحوا لنا المقال. تيجي الدري تيقول لك عمرت لهم ديك الورقه بكل شيء وهذا، وما جاو ما عطاوني والو وظلموني وهذا وهذا وهذا. راه خصنا نعرفوا واحد الحاجه سهله. اي مقال، اي مقال بغيتي تحطو، دونك عطاونا 10 نقط، دونك جا ويقول لك هاك 10 نقط وخدم على المقال. هذا اول حاجه خصكم تفهموها مزيان، هو ان المقال مرتبط بواحد الحاجه مهمه. وهذا المقال باش تفهموا، تنهضر مع الدراري ليكونوميات، هما الاولين راه عارفين بانه هاد غيخدموا عليه حتى في لورغانيزاسيون، غيخدموا عليه حتى في ليكونومي جينيرال. وفي الوطني ديال ليكونومي راه بيتحط على 4 النقط. وعاوتاني نعاود نرجعو نيتير في الجهه اللي فهم المقال كيفاش يكتبوا، راه فهم حتى كيفاش يكتب لا برودكسيون ايكريت. بطبيعه الحال ما كنهضرش على الصعوبات اللي غيكونوا في اللغه الفرنسيه، ولكن راه اون برانسيپ راه بامكانه يهضر حتى على هاد المعطى الثاني، يعني خصو يفهم هاد المعطيات. الوغ كاين الجانب المنهجي. اذا اشنو هو الجانب المنهجي؟ الوغ انا تيقولوا لي مقال، انا راه تنكتب لهم مقدمه هكا، وتنجيو تنكتب لهم تصميم او العرض، وتندير الخاتمه. اذا هادو 3 الحوايج: مقدمه، عرض، خاتمه. وتيبان التصميم وتتبان على الفقره الاولى، الفقره الثانيه، الفقره الثالثه. اذا هادو حويجات اللي هما مهمين يكونوا عندك مزيان. كيتعطيني بشكل او باخر، حدد لي المقدمه، العرض، الخاتمه، تنحط لها هاد المؤشرات كامل. دونك 2 النقيطات تيمشيو هنايا. وعاد هذا المستوى الاول تيمشيو فيه 2 النقيطات فين؟ غير في الشكل، غير الشكل. انا هيك كتبت مقدمه، عرض، خاتمه. اش ندير في هذه المقدمه؟ تاثير الموضوع زمنيا ومجاليا وموضوعاتيا. بحال دابا هنا الا جينا شفنا الموضوع الاول، هذا راه تيهضر لي على مجال ديال التنميه البشريه مزيان. وفي الموضوع الثاني تيهضر لي على الاتحاد الاوروبي والتكتل لتحقيق الانضماج الشامل. اذا هنا راه باينين هاد جوج ديال المعلومات واضحين. دونك في التجاره الخارجيه ديالو، اذا انت تعرف المجال، اذا تاثير الموضوع. اذا هنا غنهضر على التنميه البشريه، وهنا غنهضر دونك في الاول غنهضر على التنميه البشريه وتحدياتها في البلدان الناميه. وفي الجانب الثاني فانا غادي نهضر على جانب اخر، غادي يكون فيه الاتحاد الاوروبي، دونك التكتل ديالو لتحقيق الاندماج الشامل، ومقارنته مع الصين اللي راهنت على التجارة الخارجية. دونك تحط هاد جوج ديال المعطيات وتحدد مختلف المظاهر اللي انت باغي تاخدو. إذا هذا من جهة. إذا هذه هي الحاجة الأولى اللي غير خصنا نكونوا فاهمينها. إذا التقسيم الأول اللي غادي نشدوه هو هذا. إذا أنت تقول في ديك المقدمة شنو هو الموضوع، وتطرح أسئلة. إذا ما هي مظاهر التشابه، ما شكون اللي ناجح، هذا دونك تحط هذه الأسئلة بهذا الشكل. وتما تصمم تتقسم الفقرات. الفقرات راه هما مقسمينهم لك. شنو هما هاد الفقرات؟ تعريف ما هي التنمية البشرية. دونك هذوك الأسئلة اللي غتحط في المقدمة هما هادو اللي انت هذوك الأسئلة اللي حطيتهم في المقدمة تجاوب عليهم. وفي الآخر تعطي واحد الخاتمة استخلاص عام للموضوع. عاد تدوز للمجال المعرفي. إذا كيفاش، شنو هو المجال المعرفي؟ إذا في التعريف. إذا التعريف تهضر فيه ديما على تقديم تعريف سليم وتام. إذا هنا خصك تقول لي شنو هي التنمية البشرية. متفقين؟ إذا خصني نشرح مزيان شنو هي التنمية البشرية. تاني حاجة، شنو هما المؤشرات ديال التنمية، المؤشرات اللي كاينين. مثلا بالنسبة للتنمية البشرية دونك تنهضروا عليها هي مجموعة من الإجراءات والتدابير التي
يعني تهتم بالنهوض بالفئات، مختلف الفئات المجتمعية، ومساعدتها على من أجل التغلب على مجموعة ديال المشاكل كالفقر وكالجهل ومجموعة المعطيات بحال هكا. إذا من بعد تبدأ تهضر على المؤشرات. هي شنو هما المؤشرات؟ إذا باش نعرفوا راه كاينة تنمية بشرية أمد الحياة، الناس كانوا تيموتوا في واحد لاج صغير ولاو تيعيشوا بزاف، دونك مزيان. على الأول تم دروس، يعني الناس نسبة الأمية والجهل تتولي أقل. ثم الدخل الفرزي، إذا هذا من المعطيات اللي تا هما ضروري ناخذوهم. إذا عاد غادي نقولوا التقسيمات الكبرى للتنمية الذاتية. إذا شنو هما التقسيمات الكبرى للتنمية في العالم؟ ألوغ يمكن نقسموهم على مجموعة ديال المعطيات. كاين دول الشمال المتقدمة اللي فيها أوروبا واليابان وأستراليا وأمريكا الشمالية، وكاين دول الجنوب الأقل تقدما اللي فيها أمريكا اللاتينية وإفريقيا ومعظم دول آسيا. وتتبدا تصنف مؤشر التنمية. هنا فين بيكون شوية القراية، لكن ما غاديش تاخد، يعني خصك تكون قاري قبل هاد ليكا دونك. ولكن ما غاديش يكونوا بواحد الشكل اللي هو صعيب. إذا شنو هما المؤشرات اللي دونك دول ذات مؤشر مرتفع اللي تيكون ما بين 80% حتى ل 100%، هي 0.8 حتى لواحد. دول ذات مؤشر متوسط ديال التنمية اللي تيكون دول ما بين 0.5 حتى 0.790، ودول ذات مؤشر ضعيف اللي هي أقل من 0.5. أشنو هما التدابير المتخذة؟ إذن أشنو هما التدابير المتخذة بطبيعة الحال من أجل التنمية؟ أش دار المغرب بطبيعة الحال؟ كاين الاندياش. اللي هي تنهضروا على المبادرة الوطنية للتنمية البشرية اللي كانت في 2005. استراتيجية 2020 للتنمية القروية، مشروع الأولويات الاجتماعية. إذا نتهضر على هاد الثلاثة مثلا. تدابير ذات البعد الاقتصادي، هذه ديما تسمعها في الأخبار، يعني تنويع الأنشطة الاقتصادية، تشجيع الأنشطة المديرة للدخل القار، دوك التعاونيات وهذا. دونك تشجيع التعاونيات في المجال القروي، تشجيع الشركات الصغرى أو الشركات الناشئة. والتدابير ذات البعد الاجتماعي، مكافحة الفقر، رفع من مستوى عيش السكان، دعم التمدرس الدروس ومحاربة الأمية، تحسين الخدمات الصحية، الاهتمام بالأشخاص ذوي الاحتياجات الخاصة، تدابير مرتبطة بالتجهيزات والبيئة. هذه فيها الربط بالماء والكهرباء وطرق حماية البيئة. إذا المستوى الثالث كي قلنا بطبيعة الحال تيكون جانب إشكالي. دونك أنا هضرت على الموضوع الأول بطبيعة الحال. الموضوع الثاني تا هو نفس المسألة، غادي نبينوا مظاهر الاندماج الاقتصادي ديال الاتحاد الأوروبي، ومظاهر يعني جمركيا، إلغاء القيود الجمركية وحرية مرور اليد العاملة. اقتصاديا الشروع في تطبيق السياسة الفلاحية المشتركة، وضع سياسة موحدة للصيد البحري وأهمية المبادلة التجارية بين الدول الأعضاء. ماليا الجزائريين كلهم خدامين بالأورو كعملة موحدة. اذا اشنا هما العوامل؟ اول حاجه دونك ديما اي حاجه، اي اتحاد تيكون راه عنده ثلاثه الحوايج: عوامل جغرافيه انهم كلهم تنتميو لنفس القاره، التقارب الجغرافي. ثم عوامل تاريخيه، عندهم تاريخ مشترك لان كلهم شاركوا في الحرب العالميه الاولى وتاثروا بها وتاثروا بالازمه الاقتصاديه الكبرى. وعوامل اقتصاديه، كلهم تنتميو للنظام الراسمالي. ثم عوامل سياسيه، انهم كلهم عندهم ما يسمى بالديمقراطيه وحقوق الانسان. ثم عندنا عوامل بشرية، أهمية عدد السكان. ثم عوامل تنظيمية، دور مؤسسات الاتحاد الأوروبي والوعي بأهمية التكتل والاندماج. هاد مظاهر نمو التجارة بالصين. الوغ دابا غادي ندوزو ليها. دونك مظاهر نمو التجارة بالصين شنو هما؟ تطور نسبة مساهمة الصين في التجارة. دونك أصلا دوك الفقرات اللي غتكتب في العرض راه هما هادو اللي كاتبين لك، يعني هما دوك تيكونوا محطوطين في السؤال. اذا هنا اختار انت اللي انت عارفه. اذا يعني ما عندكش مشكل في هذا النقطه. اذا هنا تحقيق فائض في الميزان التجاري،
هيمنة المنتجات الصناعية على الصادرات، التعامل التجاري مع مختلف دول العالم. هنا تيوليو عندنا التحديات التي تواجهها. المنافسة الخارجية. دونك الصين شنو هما التحديات اللي عندها؟ دونك كاينة منافسة خارجية قوية، وقيود على المنتوجات الصينية من طرف الدول، يعني تعطيهم مجموعة دوك الضرائب اللي تيكونوا، ثم معيقات الاندماج الشامل للاتحاد الأوروبي. راه باين شنو هو التباين الاقتصادي والاجتماعي بين البلدان، بحال دابا اليونان شوية ضعيفة. عدم تعميم تداول العملة الموحدة، هذا من جهة، يعني ما كايناش عملة واحدة. الانسحاب بحال بريطانيا اللي حتى هي بتنسحب من المنطقة. المنافسة الخارجية، وعندهم أكبر معيق عندهم في أوروبا، راه إلا لاحظتوا هما اللي تيموتوا عندهم بزاف دابا بكورونا، هو شيخوخة المجتمع وضعف وتيرة النمو الديموغرافي. والمستوى الثالث هو الجانب الشكلي. يعني دابا اللي تيبقى لينا، دونك تتهضر على الجانب، ديما عندك جانب تنظيمي، جانب معرفي، وجانب شكلي. اذا راه ديما خصك تكتب واحد اللغه سليمه وخط واضح مقروء، وما تكتب لهمش بالستيلو حمار، وما تضربش في الورقه، وكتب داكشي بواحد الشكل اللي هو واضح ومنظم. وما تكتبش، حاول تكتب المقال في صفحه واحده، يعني ما تكتبش نص سنه ونص سنه، وداكشي يكون زوين ومقاد. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. واش كاين شي اسئله؟ شباب، واش كاين شي اسئله ولا ندوزو ديريكت؟ سي شباب، واش كاين شي أسئلة؟ كان هذا كل ما يخص هذا الامتحان، واللي نتمنى لكم تكونوا فهمتوه مزيان. alors je vous remercie، وإن شاء الله في فرصة أخرى نحاولوا نهضروا على درس آخر ولا مادة أخرى نخدموا عليها بهذا الشكل. نتمنى نكونوا رجعنا شوية بعد هاد الدروس. دونك بالتوفيق وإلى فرصة قادمة إن شاء الله.